السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. مسألة الوحي الذي ينزل على الأنبياء مسألة مزعجة للملاحدة. كيف يفسرون هذه المسألة؟ يعني مثلا كان يوحى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو على راحلته فتضرب بجيرانها من ثقل الوحي. الوحي ثقيل والدابة تشعر بثقل الوحي، فكيف يفسر الملاحدة هذا الأمر المحير؟ عندنا أيضا في صحيح مسلم من حديث عبادة ابن الصامت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا نزل عليه الوحي نكس رأسه ونكس أصحابه رؤوسهم، فلما أتلي عنه يعني لما سري عنه وكشف عنه رفع رأسه. بينكس رأسه تأدبا مع الوحي واتباعا له. الملحد المعاصر في حيرة من تفسير هذا اللغز، حيرة خلت واحد ملحد زي حامد عبد الصمد بيعترف أن النبي صلى الله عليه وسلم كان صادقا مع نفسه ومع الناس، وهذا سبب انتصاراته والتمكين له في الأرض وقبول الناس لدعوته صلى الله عليه وسلم. أنا شخصيا لا أعتبر محمد أنه كان كاذب فيما يقول، وأبحس بإخلاصه وبصدقه في كل الكلام اللي كان بيقوله، وأنه مؤمن بيه جدا ومؤمن أن السماء تتكلم إليه. ده أنا بالنسبة لي ما فيش أي شك في هذا الشيء. يعني فكرة أنه هو كان بينقل من حاجة ومش عارف إيه، لا، هو كان مقتنع تماما أن اللي بيطلع من جواه ده كان من السماء. الله أكبر. حامد عبد الصمد بيعترف أن النبي صلى الله عليه وسلم كان صادقا مؤمنا برسالته وبقضيته. مفيش حاجة اسمها بينقل من كتب سابقة. سامعين يا ملاحدة؟ مفيش حاجة اسمها عارف لغات ولا كل الهلس ده. على فكرة أي إنسان بيقرأ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بيصل إلى هذه النتيجة. طيب ما هو المخرج علشان نلحد؟ كيف نفسر موضوع الوحي إلحاديا؟ فحامد قال لك شوف، هو اللي كان بيحصل للنبي صلى الله عليه وسلم هو نوع من الصرع الصدغي. ما هو ده المخرج الوحيد من الورطة دي. واحد يقع على الأرض ويترعش ويحط له حاجة بين سنانه وبتاع، وأثناء موجات الصرع دي برضه بتجيله تهيؤات وإلى آخره. في نوع أخف من ده شوية اسمه صرع الفص الدماغي، واللي عايز يدور على أعراض المرض ده وقصته ومشاكله يخش على الإنترنت هيلاقي بعض الشيء. لحظة كده، هو قال لك مرض صرع الفص الدماغي. $1000 مني لو في مرض في الطب بالاسم ده. لو أي دكتور قلت له صرع الفص الدماغي هيضحك عليك. ما هو في حاجة اسمها فرونتال وفي حاجة اسمها تيمبورال، بس ما فيش حاجة اسمها صرع الفص الدماغي. مالك انت ومال الطب يا حامد؟ اسمه صرع صدغي. مالك انت ومال العلم؟ في حاجة اسمها بحث علمي، في حاجة اسمها مكتبات، ومش كل حاجة مكتوبة في كتاب موجودة على النت. بس على الأقل خش ودور مرض صرع الفص الدماغي. حامد بيقول لك في حاجة اسمها بحث علمي. حامد بيتكلم عن البحث العلمي. طب ما احنا عارفين ان صحتك على قدك في الموضوع ده. المهم ان الملاحدة علشان يخرجوا من ورطة الإيمان بالوحي والإيمان بالنبوات قال لك هنفترض ان هذا الوحي هو نوع من انواع الصرع، صرع صدغي كان يصيب النبي صلى الله عليه وسلم. وطبعا كما هو معلوم طبيا ان الصرع الصدغي هو اغرب انواع الصرع، فالملحد عاوز يعمل اي تأليفة علشان يهرب من الالتزام بالوحي. طبعا الاجابة على هذه الهبدة بحديث واحد فقط، ان الصحابة جميعا وقت نزول الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يسمعون دويا كدوي النحل. فهل كانوا كلهم بيعانوا من حالة صرعية في نفس الوقت؟ صرع صدغي جماعي في نفس الوقت. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: كان إذا نزل عليه الوحي سمع عند وجهه كدوي النحل. وفي يوم من الأيام الوحي نزل على النبي صلى الله عليه وسلم فسمع الصحابة صوت دوي النحل عند وجهه ساعة كاملة، ساعة كاملة سمعين الصوت ده. فلما سري عنه تلا عليهم 10 آيات الأول من سورة المؤمنون. سبحان الله، كل شبهة من هؤلاء الملاحدة لو انت فكرت فيها بتركيز تطلع منها بدليل إعجازي. وهذا من عجائب التكليف الإلهي. الصورة المزيفة المتعجلة تعطي شبهة، والصورة المتأنية المتعقلة تعطي دليل على صحة الرسالة.
فاختر أي طريق أيها الإنسان. وبعدين لما الملحد بيفترض أن الوحي هو عبارة عن نوبة من نوبات الصرع، هو مش عارف أن أهل الجاهلية كانوا يعلمون جيدا الصرع، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يعالج أناسا مصابين بالصرع، فلم يكن يغيب عنهم هذا الموضوع. مثلا عطاء تلميذ ابن عباس قال لي ابن عباس: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ قلت: بلى. قال: هذه المرأة السوداء. هذه المرأة كان عندها صرع، وأتت النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: إني أتكشف، فدعا لها النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد هذه الدعوة كانت لا تتكشف. فالصرع كان معروفا عند أهل الجاهلية، لكن أهل الجاهلية لم يكونوا بحماقة الملاحدة المعاصرين حتى ينسبوا الوحي إلى نوع من أنواع الصرع ده، غير أن حالات الصرع أغلبها بيصاحبه خوف، توتر، قلق، نسيان، ارتباك. ما علاقة هذا بالوحي وما يصاحبه من سكينة ووقار؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم وقت نزول الوحي يعلوه السكينة والوقار والهدوء. الملحد العربي لما بيحلل حاجة بيطلع بكارثة. النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن يرفع عنه الوحي كان يتلو على الصحابة السورة الكاملة من القرآن. يعني مثلا سورة الأنعام، وهي من السور الطوال 165 آية، نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم مرة واحدة، وفيها ما فيها من الأحكام والفقه والعقيدة. عن أسماء بنت يزيد قالت: نزلت سورة الأنعام على النبي صلى الله عليه وسلم جملة واحدة، إن كادت من ثقلها لتكسر عظم الناقة. سورة عظيمة نزلت كلها مرة واحدة على النبي صلى الله عليه وسلم، وتظل السورة في ذاكرته طيلة عمره. وبعدين لاحظوا مرة تانية أهو ثقل الوحي على الدابة، كادت تكسر عظم الناقة، ولا برضو الناقة بتعاني من صرع صدغي في نفس الوقت. ظل النبي صلى الله عليه وسلم ينزل عليه الوحي طيلة 23 عاما، فكان يحفظ ويظل حافظا أماكن الآيات، ثم يضيف هنا آية وهنا آيتان في هذا الموضع من هذه السورة، وهكذا، ويقدم هذه الآيات ويؤخر هذه الآيات، وكأن القرآن كله مفتوح أمامه في كل وقت. وهذا من أسرار القرآن وعجائب الوحي، إلى أن أتم النبي صلى الله عليه وسلم القرآن كاملا وتحدى به العرب جميعا. لكن العرب وجدوا أن تحزيب الأحزاب وتجهيز الجيوش أسهل وأيسر من معارضة القرآن. وفي الختام نقطة واحدة أزيدها تنسف هذه الشبهة نسفا وتثبت صحة الرسالة من قلب الشبهة، وهي أن الوحي كان يأتي النبي صلى الله عليه وسلم في بعض الأوقات في صورة رجل يراه الناس، وهذا فيه نصوص كثيرة. عندنا حديث في أعلى درجات الصحة أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم في صورة رجل ليعلم الصحابة الإسلام والشريعة، وهذا الحديث رواه عدد كبير من الصحابة. قالوا: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا نرى عليه أثر السفر ولا نعرفه. طيب ده كيف يحصل؟ في بيئة صحراوية الواحد لو مشي 5 متر شعره يخضر بالرمال، فكيف لم يعرفه الصحابة وكيف ليس عليه أثر السفر؟ المهم أن هذا الرجل جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، سأله: ما الإسلام؟ ما الإيمان؟ ما الإحسان؟ سأله عن علامات الساعة، والنبي صلى الله عليه وسلم يجيب والرجل يصدقه، يقول: صدقت. الحديث رواه البخاري ومسلم وأصحاب السنن، حتى أن المحدث يقول: هذا حديث مجمع على صحته. المهم في آخر الحديث: وبعد أن ذهب الرجل النبي صلى الله عليه وسلم قال للصحابة: ردوه علي، هاتوه. فخرجوا خلفه فلم يجدوه، اختفى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا جبريل جاء ليعلم الناس دينهم. طبعا هذا النص ينسف هذه الشبهة نسفا، وإلا فهل كان الصحابة جميعا يعانون من صرع صدغي في نفس الوقت؟ كيف يفسر الملحد هذه الصورة من صور الوحي؟ هذا الحديث وحده والله يكفي لعودة الملحد إلى الإسلام، لأنه أولا حديث متواتر حصل في جمع كبير من الصحابة، ثانيا أكبر شبهات الملاحدة في مجموعها لا ترقى لصحة هذا الحديث، فلماذا أيها الملحد تصدق الشبهة وتنكر المعجزة؟ لكن هنقول الكلام ده لمين؟ لملحد أكل عيشه من الشبهات دي، ملحد بيفتخر إنه بيمول من الصهاينة علشان ينشر الإلحاد، فرحان وهو بيتلقى منهم التعليمات أول بأول داخل معابد صهيونية. هنقول لمين بس؟ الله المستعان. السلام عليكم.